وهنا البنات صافي بعد ما جمعت الدار كيف ما شفتوا معايا، جمعت الدار صافي، دوزت لها واحد الشطيبه صافي، جمعت البيت النعاس، جمعت دوزت حتى دوزه خفيفة على الصاله صافي، وسيقت الطواليت حاشاكم صافي، وخرجت نشرت شي حوايج على برا اللي كانوا عندي صبنتهم البارح، ما كنت البارح ما ضليتش في الدار صافي، خرجت نشرتهم صافي. بدا جاب الله بدا تنشفوا، عاد بدات كتنقط الشتا صافي. انا دخلت الكوزينة البنات، درت هذاك ال produit البنات خويتو على البوطه صافي، خليته فهمتي بما تفاعل داك ال produit مع داك ليدام ومع داك الشيء اللي في البوطه صافي. ندوز انايا نغسل المويعنات وصافي، ونرجع للبوطه نحكها عادي. صافي البنات هنايا دزت داك الفرن صافي، بعد ما تفاعل ليا البنات داك ال produit اللي خويتي عليه سميتو اوني، هو الشكل نيت ديالو بحال الاوني ماشي سائل، ملي كتبدا ترشيه ما كيبداش يترش وكيكشكش بزاف. المهم بعدا زوين عجبني، بعدا خرج ليا ليدام من البوطه وخرج ليا داك حكيت بيه القرايت والعطريه وداك الشيء، خرجوا كيشعلوا. اول مرة غناخذو ما نكذبش عليكم، مرة ناخذ داك الو ولا واحد اخر نسيت عليا سميتو. المهم البنات انا بدا عجبني في لحد الان عجبني. المهم بعدا خرج ليا البوطه زوين، خرج ليا حتى دوك تاع العطريه، وفي واحد الريحة البنات كتبقى في الكوزينة ريحه النقا نقا نقا نقا، عرفتي ريحه وعلم زويناتها. المهم البنات في وصلتوا مع شي توجاد ديال رمضان، مع شي شكون اللي بنات سالات، شكون اللي باقا ما بداتش بحالي. حتى انا البنات باقا ما درتش، باقا الحال وباقا ما تقديت ما والو والله العظيم، باقا ما درت شي حاجة بنصايبها، شوية الشباكيه وشوية التقيبتات، ايوا والله يجيب الرزق وصافي. المهم البنات هذاك المقراش واخا تشوفوه هكاك راه غنضرب بابا واحد الفركه دابا شوية. المهم البنات هانتوما راه جمعت الكوزينة صافي وساليت. هنا راه كانت البنات هانتوما دخلت هنايا الحوايج بغات تنبش الشتا صافي ودخلتهم هنا البنات كانت شي 11. هانتوما شوفوا البنات بدات تنقط الشتا، شوفوا الجو شحال زوين، كانت شي 11 بحال ما هكاك هنايا صافي. دابا غندوز التقليه، نصايب شوية التقليه للغدا صافي. هنا البنات غسلتها، حيدت ليه هذاك الفاشي الزبال ولا شي حاجة، حيدتو لها صافي، حكيتها مزيان صافي. درت هنا درتها في الكوكوط ودرت عليها واحد القطيرات تاع الخل وباش ما يبقاش فيها الزفر، ودرت عليها شوية الحامض صافي. غادي نسد عليها وغادي نديرها تسلق حتى تسلق مزيان صافي. البنات هنا دزت هنا تسلقات ودرتها كتصفى وعلى ما تبرد شي شوية، دزت نصايب اللقامه ديالتها صافي. درت هنا واحد مطيشه حكيتها، ودرت واحد 3 الفصيصات ديال الثومه صافي، وعصرت واحد حويمضه صافي. غادي نشلط واحد 2 بصلات وغندير عليها شوية ديال الربيع. صافي هنا درت واحد القطرة ديال الخل، ودرت واحد معلقه صغيرة ديال الطماطيش الحك. صافي ندوز نقطع سميتو ديالتي التقليه ديالي، عاد ندوز ندير العطريه. صافي درت فهداك شوية الخل البنات وداك شوية الحامض باش كتجينا دايرة، تجينا في الصراحة جات محمضه وجات زوينة، باش كتجي ديك التقليه فتية دغيا طيب. صافي درت نقطعها طريفات صغار، هانتوما البنات خليتها تسلق، خليتها تدخل فيها الطياب. صافي غادي نقطعها كاملة، صافي غنضيف العطريه وغنديرها في التقله. هانتوما البنات العطريه غنضيف فيها شوية الزيت، هانتوما تشوفوا معايا العطريه بلاتي. هنا ندير شوية الربيع البنات من فريغو. صافي هانتوما غندير شوية الزيت، ما نكثروش البنات الزيت، التقليه راه مشحمه، واخا انا ما دايرهش فيها الشحمه بزاف. المهم غندير واحد الطريقة ديال القرفه، غندير واحد شوية الابزار، وغندير هنا واحد شوية ديال التحميره وشوية الخرقوم شوية السكينجبير شوية الملحة. صافي غادي نردها التقله. صافي البنات هنا خرجت مشيت جبت الكمون، لقيت الكمون ما كاينش، والتقليه ضروري البنات من الكمون في الاول وفي الاخر. المهم البنات ديال الطريقة ديال التقليه عندي انايا، المهم كتجي زوينة. وصافي وغنبلل بالماء طيب. صافي غندير جهد البلول اللي غادي يطيب فيه التقليه. صافي غادي نسد عليها. البنات راني ما عجنتش، راني عندي الخبز كديرها في الثلاجة. صافي هنا البنات جبت داك الحامض، تفكرت وكنت نسيت عندي الحامض مرقد، تفكرت وانا نجبدو، قلت نشوفو كي ولا، لقيته باقا قريب يطيب. المهم طاب، جبت دوك التحتانيات يكونوا طابو مزيان، جبدتهم. صافي غندير واحد ربيع، صافي غندير شوية الزيتون ديال الدار. وصافي البنات وتطيب، ملي غطيب وغتسالي غنضيف عليها الكمونه. المهم البنات ايدي وايد المسيح باش الدنيا ما تبقاش تعفن. وصافي صافي انا درت نصاوب واحد العصير، درت واحد الخيارة ودرت الليمون قشرته، صافي درت عليه الماء، وغادي نطحنهم في ال Moulinex مزيان تيطحنوا، وغادي نصفيه في الصفايه. شوفوا البنات راه حيد منه داك الحشو. صافي غنرجع ال Moulinex وغندير عليه واحد جوج المعالق ديال السنيده، وغندير عليه الفريزه في congélateur. ها نتوما البنات هنا بدات كتصب الشتا، وريتكم شوفوا الشتا تبارك الله بدات كتصب هنايا. صافي بدات هنا دازت وصلت الوحدة، بنتي كتدخل مع 1:30. صافي غدا غير بزاف حطيت نتغداو وباش نديها المدرسة. يا البنات تغديت، مشيت ديتها المدرسة، تغديت وديتها المدرسة وجيت حدي غسلت دوك المواعن الغدا، وضربت بواحد النعسه وطا واحد الغرض كان عندي والله ما مشيت قضيته. صافي البنات هنا ملي كنحطها كنضيف عليها واحد شوية ديال الكمون. ايوا البنات هذه هي الغديوه ديالنا، شوفوا العصير، شوفوا البنات جا خير ترجع لهم زويناتو. صافي وخبيز الله يجعل البركة سخنتو. صافي وشوية التقليه. قلت لكم البنات مشيت تغديت ومشيت ضربتها بواحد النعسه، عرفتي ما عقلتش على راسي. كنت باغا ندير واحد الفطائر ال goûter، الساعة بنتي كندي معاها goûter ها، جات قالت لك ما ديري ليا والو، دات معاها goûter ها، قالت لك شبعانه. المهم البنات صافي جيت عفوا راني مقلوبة البنات. قلت لك مشيت ديتها من المدرسة، جيت نعست. صافي نعست، فقت جيت جبتها من المدرسة وديتها للسوايع. المهم البنات هنايا ملي ديتها للسوايع، ديتها للسوايع ومشيت واحد السيدة جلست معاها واحد شوية ورجعت جبتها من السويع وديت لواحد الجرده برك لعبت شوية. ما كنبغيهاش نهار كامل في المدرسة والسويع، المهم كنبغيها تكسر داك الروتين تاع المدرسة. صافي وهنا جيت كندير في العشاء هو الاول، دغيا دخلت بزاف درت العشاء، درت حكيت واحد شوية مطيشه ندير سباكيتي، حكيت مطيشه قطعت واحد البصيله، حكيت شوية الثومه، درت شوية الربيع، درت شوية واحد شوية تاع الفلفله. صافي ودرت شوية سكينجبير، شوية الخرقوم، شوية الملحة، شوية الابزار، وشوية ديال الزعتر، مطيشه الحك، وغندير واحد شوية التحميره وواحد شوية الزيت. المهم البنات كاين اللي كيشحر البصله والفلفله بوحدهم عاد كيدير في هادشي كله، وانا درت كلشي في خطره. دخلت البنات هنا مع شي 9 للدار، دغيا بغيت ندير العشاء مع نهار مع غدا ان شاء الله داخله مع 8، هي خاصها ضروري تنعس. صافي البنات غندير في داكشي كله يتقلى. وهنا راه الكاسرون ديالتي فيها المطيب، غندير فيه واحد شوية الزيت وشوية الملحة. صافي وراه طاب، وغنضيف عليه سباكيتي. ضيفوا اي نوع تاع سباكيتي عندكم، ولا ضيفوا المجعبه ولا الفيس ولا اللي عجبكم نتوما. صافي البنات هنايا راه درت المقله ديالتي تقلى، اختكم مقلوبة البنات، جاني النعاس. عرفتي البنات بغيت نعس لوحده تاع الليل هذيك، كندير المونطه. صافي غادي نمشي نعاود نعس. وصافي البنات، هنايا درت سباكيتي ديالي تيطيب. شو داكشي اللي كتنقضيه بالنهار كنقضي فيه دابا بالليل. هانتوما طرقنا معنا شوية الهاسه انا وبنتي البنات، انا راه مغلطاني الهاسه، مازال راه ما عندي فلوس، ملي كتكون عندي فلوس كنجيب بلا والي. ايوا صافي تقضيت العلايبات، شوية الشيبس، شوية الشكلاط، شوية كيكس ريبي مصاصه وصافي. صافي الله يجعل البركة. صافي هنايا بعد ما هنا طفى ليا التليفون كان من ال charge، صافي طابت ليا مزيان داك سميتها، زدت واحد شوية الماء، لقيتها شربات بزاف، زدت واحد شوية ديال الماء صافي، ونعاود نخليها طيب صافي. وهنا دازت داكشي اللي كنت غنديرو بالنهار، مشيت نعست، غنديرو دروك في الليل، ولكن ما خداش من الوقت بزاف، واحد قسمين دغيا بالزربه تو العطريه. صافي غنحكم وغنحك المقراش، صافي غنحك هذاك الجفنه ديال الطلابابو تايب الجيكس، ايوا صافي. وغتبقى الدنيا كاملة نقية. المهم البنات كنقوا شي فين يجي شي وصافي. صافي غادي نمشي نطوي حتى الحويجات حتى هما، ماني غنحط العشاء، ماني غنتعشاو وصافي البنات. والله الا جاني النعاس بنوض نعس، صافي غنسالي الفيديو دابا وغنوض نعس. صافي كندخلو في دوك العطريه، نحيد منهم العطريه صافي. غندوز نرش عليه منيت هذاك اللي درت على البوطه، حتى هو غادي ندوز نديرو عليه. صافي شريت دوك الغليقه فتو البنات، راه كتعرفوهم كيكونوا فيهم ليدام معلكين بليدام، درت ليهم داك ال produit رشيتو عليهم وخليتهم تمايا واحد شوية باش يتفاعل معاهم، ودزت نغسل دوك القريعات بالمعلقات ديالهم. وفي الصراحة زوينة تيخرج لي خرجهم ليا في الصراحة، حتى داك الو كنت كنديرو ليهم صافي دغيا كيخرجوا ليا بالزربه. رشيت حتى واحد شوية تمانيت في داك في هذيك اللي فيها التيتو فيها جافيل صافي، وغسلت به القراعي والمعالق صافي. انا غنشري لهم وغنديرهم يتسقطروا، ما غندير فيهم العطريه دابا ولا غيبقاو يتسقطروا ان شاء الله حتى الغدا. صافي يصبحوا ناشفين ان شاء الله.